السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، درس جديد على قناة المعرفة العامة. اليوم إن شاء الله كيف ما كتلاحظوا معايا غنخدموا لي غاسين كاغي، الدرس ديال الماتيماتيك بالسنة الثالثة إعدادي. لي غاسين كاغي، أول حاجة خاصنا نعرفوا في هاد لا فيديو أشنو كنعنيو بلي غاسين كاغي وشنو هما القواعد ديالو، كيفاش نخدموا اي عمليه فيها لي غاسين كاري. اول حاجه لي غاسين كاري بالعربيه هما الجذور المربعه، الجذور المربعه يعني اللي فيهم الجذر. اول حاجه غنعرفوها notion de racine carrée. Notion de racine carrée. Définition. أول حاجة غنديرو التعريف ديال لي غاسين كاري ديال الجذور المربعة. Définition. Une petite définition. شنو هما لي غاسين كاري؟ Soit A un nombre, soit A un nombre positif. حيت لي غاسين كاري كنخدمو بلي نومبر بوزيتيف، الاعداد الموجبه، اعداد سالبه لا. la racine carrée de A notée نرمز la racine de A. أول رجل غنشوفو règle numéro 1. Quel que soit A un nombre positif. On a اول رجل شنو كتقول لنا؟ كيل كو سوا، كيف ما بغى يكون واحد العدد حقيقي، واحد العدد موجب، on a لدينا le racine de A au carré égale à A. علاش؟ حيتاش الاو كاري كدير لينا الغاسين. ناخدو دي زيكزامبل باش نفهمو لا راغل مزيان. اكزامبل racine 6 au carré égale à 6. علاش؟ حيتاش لو كاري كيدي ليا الجذر. racine 61 au carré تساوي ليا 61، حيتاش لو كاري تيدي ليا الجذر. racine 15 au carré égale à 15، حيتاش الاو كاري كدير ليا الجذر. racine 3 sur 13 tout au carré égale
au carré كديري الجذر égale 3 sur 13. نشوفوا واحد المثال آخر. Racine 11 à la puissance 4. حنا عارفين لا ريغل قالت لينا غير الاو كاري هو اللي كيدير ليا لا غاسين ماشي على بويسونس 4. يعني هنا غنخدمو بواحد القاعده ديال القوه اللي هي اش لا غاسين 11 au carré le tout au carré. يعني 11 على بويسونس 11 au carré الكل أس 2. يعني شنو au carré غدير ليا الغاسين غتبقى عندي هي 11 au carré. Maintenant on passe les opérations sur les racines carrées. العمليات على الجذور المربعة. Multiplication de racines carrées. أول حاجة la multiplication. غنشوفوا لي ريغل اللي عندنا في لا ملتيبليكاسيون. عندنا دو ريغل يعني الضرب سوا A et B دو نومبر بوزيتيف. حنا في لي راسين كاري كنخدمو غير بلي نومبر بوزيتيف الاعداد الموجبه. عندنا لي ريغل عندنا دو ريغل. on a la racine de A fois B égale racine de A fois racine de B. Les premières règles. La deuxième règle, que je vous lis, la racine de A au carré fois B égale racine de A au carré fois racine de B. اللي هي هنا تيكون عندنا واحد الجذر مشترك بيناتهم. حنا في القاعده كنقسمو كل واحد كياخد ديالو. هنا اش تولي عندي قلت الاو كاري تدي ليا الجذر يعني بقات عندي ا فوا الغاسين دو بي. هذه كتابه يعني غير صحيحه باش تكون يعني اكثر صحه خاصنا نديرو ا غاسين دو بي. دابا غناخدو دي زيكزامبل ديال هاد لي ريغل. اكزامبل عندنا لو racine 4 fois racine 2 égale حنا خدينا العكس ديال القاعده égale à h 4 fois 2 اللي هي 4 fois 2 هي 8 racine de 8. نشوفوا دابا racine ديال 18 égale هي racine 2. ضروري تكونوا حافظين جدول الضرب حيت هاد لي racine كاري كيحتاجوك تكون حافظ جدول الضرب. Racine de 18 il y a 9 fois 2. وشنو هي 9 9 هي 3 à la puissance 2 هي 3 fois 3 fois 2. انا ليسونسيال عندي بغيت نوصل القاعده اللي غتخلصني من الغاسين. Racine de 3 à la puissance 2 fois racine de 2. تمشي ليا الاو كاري مع الجذر غتبقى ليا 3 فوا racine de 2 اللي هي شنو قلنا هي 3 racine 2. ناخدو un autre exemple. ناخدو racine de 8. Racine 8 égale شنو هي 8 هي 4 fois 2. شنو هي 4 هي 2 à la puissance 2 2 fois 2 fois 2.
racine de 2 à la puissance 2 fois racine de 2. يعني au carré غدير ليا الكاري غدير ليا لا racine غتبقى عندي 2 fois racine 2 اللي هي 2 racine 2. وهادو هما لي ريغل اللي عندنا في لا ملتيبليكاسيون. ودابا غنمشيو كوسيون دو راسين كاري. كوسيون هي القسمة. شفنا لا ملتيبليكاسيون دابا غنشوفو القسمة. قالك soit A et B deux nombres positifs. Toujours on prend des nombres positifs. On a la règle شنو كتقول؟ la racine ديال A sur B يعني القسمة le quotient égale la racine اللي كيجمع ليا البسط مع المقام راه هو la racine ديال البسط بوحدو على la racine ديال المقام بوحدو. بحال هكا كان عندنا يعني جذر عليهم بجوج. دابا كل واحد خدا ديالو. ناخدو اكزامبل ديال هاد لا ريغل. اكزامبل la racine de 49 sur 25 égale la racine بحسب القاعدة هي la racine ديال 49 sur la racine ديال 25 هي اش؟ شنو قلنا؟ ضروري من جدول الضرب. هي اش؟ la racine 49 هي اش؟ هي 7 fois 7. 25 هي la racine ديال 5 fois 5 égale la racine de 7 fois 7 هي la racine 7 au carré. Là, sur la racine de 5 au carré. غتمشي ليا au carré مع la racine. تمشي ليا au carré مع la racine. غتبقى عندي 7 sur 5. هو مبقاش عندي الجذر. ناخدو دوزيام اكزامبل. Deuxième exemple, on a la racine de 49 sur 64. جذر 49 نقسم الجذر كل واحد ياخد ديالو على 64. شنو هي 49؟ هي 7 فوا 7. 64 هي 8 fois 8 يعني la racine de 7 au carré على la racine de 8 au carré. تمشي لنا au carré مع الراسين au carré مع الراسين غتبقى لنا 7 على 8. وهكذا كنكونوا انتهينا من الدرس ديال اليوم اللي هما لي راسين كاري. لا بارتي الاولى باقي فيه بارتي ثانيه. ما تنساوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس باش تعم الفائدة ان شاء الله. دمتم على خير والى فيديو مقبل.